تفتكر إن الذكاء دايماً محتاج قوة؟ ولا ممكن الهدوء والعقل يكسب أي خصم؟ في يوم من الأيام كان في ديك ذكي واقف فوق سور المزرعة، دايماً عينه مفتوحة وعقله صاحي، لا متسرع ولا مغرور بقوته. تحت السور كان في ثعلب ماكر جعان وعينه على الديك، وقال لنفسه: القوة مش هتنفع هنا، لازم الحيلة. وفجأة لمعت فكرة في دماغه. طلع الثعلب بابتسامة مزيفة وقال للديك بصوت هادي: اطمن، الحيوانات كلها اتفقت، مفيش عداء تاني، سلام بينا كلنا. الديك سكت شوية وبص حواليه، وبان عليه إنه مصدق الكلام. قال الثعلب وهو يقرب خطوة: انزل يا ديك، تعال نحتفل بالسلام الجديد. الديك هز راسه وقرب من طرف السور، وخلى الثعلب يصدق أكتر وأكتر إن خطته نجحت. وفجأة، عشان هو عارف إن الثعالب بتخاف من الكلاب، قال الديك بصوت عالي: صحيح، حتى كلاب المزرعة جاية دلوقتي تأكد إن السلام بقى حقيقي. أول ما الثعلب سمع كلمة الكلاب اتجمد مكانه، وبعدها جري بأقصى سرعة وهو بيبص وراه وحاسس إنه اتغفل. وفوق السور ضحك الديك، وضحكت معاه كل حيوانات المزرعة. وفي النهاية فضل الديك واقف بهدوء مبسوط، مش لأنه خدع الثعلب، لكن لأنه عارف إن الذكاء بدون غرور أقوى من أي حيلة. وبكده نتعلم: مش كل ذكي لازم يكون مخادع، ومش كل قوي لازم يكسب. أصحابي، ما تنسوش تعملوا لايك وسبسكرايب عشان يوصلكم كل جديد.